والله هاي السولة البينا ما تخلص. مو اعرف حكي الجرايد 3/4 كلاوات والربع الباقي كذب. إي ليش ما دا اقدر اعوف الجرايد؟ والله ما ادري، انه براسي انفطر من هالاخبار التعبانة هاي. غايب غايب. نعم استاذي، دلل. عيوني غايب فدوه، فد استكان شاي من هذا الزين. هسه استاذ دقايق بين ما اخذ القوري الاخ، لان هذا القوري خلاص. خلص؟ شو بسرعة خلص؟ مو قبل شوية خدرته. استاذ مو الجماعة شربوه وخلاص. يا جماعة مو كلهم نايمين لي هسه، منو شربه؟ لا استاذ مو جماعة المسرح. لعد منو؟ استاذ جماعة اشباح جوي يمي وشربوه. ايه هاي خوش طلعت لك يا جاسم، انه بتعال سوي شاي للاشباح. هو انا ملحق على الشاي والشكر مال جماعتنا، انه بشتري شاي للاشباح. هذا حظي ليش غريبة؟ استاذ مو انا استحيت منهم وسويت لهم شاي، لان اول مرة يزوروني ويتعرفون علي. زين ما طول هيجي يشربون شاي من المسرح، ليش ما يدفعون فلوس مني يطبون؟ مرة اللخ ان شاء الله استاذ اخذ منهم فلوس مع شاي. دلل. دروح عيني سوي لي شاي على السريع، روح. صار استاذي. استفاد يا جاسم، هاي منين طلعت لك النوب؟ هاي منو سندس؟ أبالي سندس. باع هذا اللاخ. شنو هسه وش قعدتي من وقت؟ مساء الخير. مساء الخير. اوه صباح الخير. هاي شنو؟ شعرك صار لك قاعد مسابح. شو عليك بشعري؟ ليش تتدخل بعمر ما تعنيك؟ أنا سندس شعرك يعنينا كنا، مو بس أنت، يعني أختنا كبيرة بس صغيرة. بالله فوزي الله يخليك روح من قدامي، ترى ما علي خلقك. سندس ضايجة. اوه ايش قاعد يدوخ؟ هاي شنو عيني سندس؟ السلام بفلوس؟ ما يخالف انطي. هلا شكيب، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ مو زينة. اني اعرف شنو السبب، انت ضايجة لان وزنك زايد كلش وصايرة كل السمينة، فانصحك انه شلونك استاذ جاسم؟ هلا عيوني سندس، شلونك؟ تعاي استريحي. نعم استاذ، خير. غايب يقول رايدني. سندس عيني، ها ليش ضربتي شكيب وطيرتي؟ سوالك؟ خلي ولي على الصقيع، غثني. شلون غثك؟ ايش قال؟ لا هيك استاذ ما قال شي، انا هم شوية ضايجة اليوم. ليش بابا سندس ضايجة؟ اكو شي مضوجك بالمسرح؟ لا استاذ، هو المسرح عادي يضوج، بس الشغلة مو يم المسرح. لعد شنو اللي مضوجك؟ استاذ انت عندك هواية مشاكل، ما اريد ازيدها بمشاكل النوب. لا بابا سندس، عندي بعد مجال ليش كم مشكلة. احكي لي بابا، انت مثل بنت الكبيرة. شوف استاذ، انت قلتها بلسانك هسه. ايش قلت؟ قلت كبيرة استاذ، العمر ده يمشي وعني ليه هسه. شنو؟ يعني قصدك انت ليه هسه ما متزوجة؟ استاذ جاسم، يعني شلون؟ ابقى عمري كله هيج؟ يموت طاقة روحي. وتعرف استاذ ان الدنيا كل ما يطول عمرها كل ما تقل فرصها بالحياة. ها سندس، هسه تندمتي؟ ايش قد رفضتي ناس تقدموا لك على اسباب تافهة؟ هذا مو حلو، وهذا كبير، وهذا صغير، وهذا سمين، حتى اللي كان بيهم مواصفات انت تريديها هم قعدت تشرطين عليهم. اريد بيت، اريد سيارة، اريد ذهب، اريد رجع، لحد ما طيرتي كل اللي تقدموا لك. استاذ اني مو بنية عادية، انا ترى كلش برستيج، وكان عندي سيارة وسايق، وحتى كان اي برستيج وذبك الوقت على المسرح التعبان. بعدين لا تظلين طول عمرك كان وكان، شوفي نفسك هسه، شوف الواقع. حتى بعد لا ترفضين الناس مثل اللي رفضتيهم قبل. جاسم. ها يا ستار يا ربي، هذا شلتاخ جده جاي من الصبح. دروح شوف استاذ، انت تبقى تخاف كل ما جاك شلتاخ؟ صدق سوى بك خوفه. يلا امشي. سلام عليكم. سلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. شني هاي؟ كيك؟ ايش بيه هذا راح ياكلني بعيونه؟ هو يا جاسم، اليوم جاني مفوض من المركز يقول لازم تجون انت وجاسم تشهدون على سعيد وروار. هاي شلون شغله؟ مو ذاك اليوم رحنا؟ هذا الروتين ما يتغير. شهو البروتين شي غيره؟ هاي حطتنا. هاي شلون مرة؟ لقطة. هذا ايش قد مبهذل غدي. زين يابا، دروح انت للمدرسة وهسه بدل هدومي واجي. شاخوش لعد، انا بتانيك بالمدرسة. يلا في مال الله. في مال الله اخوان، ان شاء الله ما اتاخر عليكم. ده يلا ناطرك اني. شيني هاي؟ شفت هاي المرة عم شلتاغ؟ هاي الواقفة ويا جاسم. هاي سندس شمالها؟ مرة معددة، هي هاي الشنت رايدها من قبل، مرت من العين. شني هاي؟ ولك هاي رادوها زلم من العينة وما رضت. ترضى بيك انت المقير؟ هاي خش سالفة هاي. تدري ليش ما راد ذولاك الزلم عمي؟ دقول ليش؟ ليش؟ لأن هي تعرف شغيدل راح يجي وياخذها. شش عبالك عمي؟ وين تلقى مثل شغيدل؟ اي ها هي ربطت سندس تاخذ شغيدل. دبوا روحك مقير، وينك وين سندس؟ ولك هاي مثقفة وفنانة، انت شني؟ انا هم مثقف، كاش مالي لعد. ها دقيت رجل الا سندس؟ سندس وين تبيش؟ عمي ما تحشيله ويا جاسم وتقول له ترى قلبي الفطر فطر. زين انا اليوم من نرد من المركز اقول له جاسم هو يشوف البنية بلشي تاخذك وتخلصنا منك. عمي انا شلون ما اشوف هاي غسمتي سندس؟ شيني هاي؟ انا جاي رايد منك سندس لابن اخوي شغيدل. والله نكتة. هاش مالك جاسم؟ صديق شذيب شنو دا شاقة وياك انا؟ لا اخوي شلتاه اعذرني بس شوية الشغلة مفاجئة، يعني سندس وش غيدل؟ شنو جاسم؟ شو انت ما عاجبك شغيدل؟ ترى لا اشوفه هيك، ترى هذا اخو خيته. ادري يا عيني هذا اخو خيته قابل خيتي. شوف عيني ابو ميس، الولد ما طول جاي من يمك، انا ما عندي اعتراض عليه، بس المهم البنية هي شنو رأيها به، هذا المهم. دصيحة وخلينا نقدرها ونشوف بالله. هذا خوش حكي، خل صيحة. سندس سندس. نعم استاذ. سندس عيني تعاي استريحي، لا تستحي من عمك ابو ميس، استريحي. الله بالخير. حلو ابو ميس. عيني سندس انت مثل بنتي وانا اريد اعرف رايك بموضوع. قول استاذ. عيني سندس اجوك خطابه. صدق؟ منو استاذ؟ تذكرين الصبح من اجى عمك شلتاغ ودق الباب علينا؟ كان وياه ولد ابن اخوش غيدل، شافك ورايد يخطبك. شنو؟ ايش غيدل شنو؟ منو سمح له يخطبني؟ ويا سندس على كيفك، شنو السالفة؟ كفرنا شني؟ انت شو تعرفين على الولد وصرت اعصاب؟ كيف انه اسمه شغيدل؟ انا اتزوج شغيدل؟ ليش عيني؟ خلصت الدمى؟ شنو يعني انت مشكلتك الاسم؟ بسيطة. عمي اذا على اسمه نبدل اسمه، راح اسميه لبيب. انه بلبيب. بعدين اني وثقافتي وبرستيجي اتزوج واحد ما يعرف يقرا ويكتب. وانت يا هالقلش ما يعرف يقرا ويكتب؟ وليش هذا عنده ماجنتير بالزراعة؟ لا تشوفه هيش، ترى كلش فاهم. هاني سندس، انت غير تشوفين الولد شنو ما شنو وتعرفين كل شي عنه، يلا ترفضيه. تذكرين احنا ايش كنا نحكي الصبح؟ سندس عيني، الايام، الوقت، خلي بالك. استاذ، وش يقولون علي صديقاتي من الطبقة الارستقراطية تزوجت شغيدل؟ يا هالقلش شغيدل ما عنده ديمقراطية، كل شي عنده، عنده ديمقراطية وعنده هاي ما ادري شو يقول لها، هاي عنده شفافية، كل شي عنده. شوف عيني سندس، الولد بيخوش مواصفات، يعني حالته المادية زينة. اي خويا جاسم، الولد عنده خير من الله، عنده حلال وبساتين، بس هو ما يبين علي. انا شو علي؟ عنده حلال عنده حرام، انا هذا شغيدل ما ادري شو اسمه ما يعجبني، وبعد ما عندي حكي لاخ. تروح عيني سندس هسه وبعدين نتفاهم. يلا عيني. Excuse me اخوان. ادري انت ما رايد الولد، ليش تغلطين؟ يا عيني شلتاغ، هاي متى تغلط؟ هاي تقول من رخصتكم. ها الله وياش بويا. شوف عين ابو مهيس، مو انا اعرف هالبنية شو تريد. تريد واحد تفصال، كون هي تفصله بديها، ولو تقبل بيه لو لا. شنو السالفة صديق شديد؟ شنو بويا شرايدين؟ سفيرة عزيزة هي خلا خنزيرة، بس غير هذا لخم كتر روح عليها ما ادري شو جاه، قسمته دوني بته. لا عيني يا اخ شلتاغ، ترى البنية كلش حبابة واخلاق وبت ناس توب، بس هسه شوية ظروفهم تعبت، يعني انت تعرف الظروف. اي انا شني ما شني؟ كل شي ما شني، على حطة ايدك. شني ها؟ رحت جاسم ابو المسرح؟ اي رحت وحشيت ويا سنديس. اي خير ان شاء الله. ولا كنت ما ردت الا سنديس، شمالها بنت عمك خلف؟ لا عمي شنو السالفة؟ سندس وين وبنت عمي خلف وين؟ ولك هاي البنية ما تفيدك، تريد لها واحد توب ما ادري شني. توب شني؟ والله ما ادري، تريد واحد عنده سغراطية. ها اجيب لها سغراطية، كان شنو خلصت؟ شقد تريد سغراطية اجيب لها؟ تدلل سندس صديق شديد، بس خلي تقول ايه. ولك شمالك زلغت روحك عليها؟ خلصان النسوان شني؟ لا عمي، هاي سندس مو كل نسوان، سندس شني هاي؟ كيك. شلون بالله؟ شنو فكرك؟ شهية بنت عمك وتنهي عليها؟ البت ما تريدك شلبيت؟ بس انا اريد انها، اريد انها. سندس شني هاي؟ ولك يا رغم، اقول لك ما تريدك، ما تريدك. اقول لك عمي، ليش ما ناخذ الاجاويد بنروح الرشق، نقول له يطيح عليهم ويحشي ويا سندس، بلش توافق بويا. ولك شجاك صديق شذيب سودنيت؟ اي عمي، انا مسودن سندس. زين، باشر اروح عن الرشق واحشي وياه ويصير خير. Thank you عمي. سلام عليكم، شلونك اخوي رشق؟ هلا ومية هلا، هلا ابو ميس. ايش عجب ايش مجاب خويا؟ شنو من عضك طردناه؟ اقعد اقعد، توني سويت الشاي، حماتك بتحبك. خويا رشق، رايدك بعونه. صديق شذيب، قول ابو ميس. شغيدل ابن اخوي تعرفه؟ ايه شغيدل، شلون ما اعرفه؟ ابن جاويد رحم الله والديك. اشغيدي رايد سندس عندكم بالمسرح، اجينا انا وياه للمسرح وشافها وتسودن عليها، حشيت ويا جاسم وياها، بس هي قلبها ما رايد، تقول ما عنده صغراطية ما ادري شني. اي صغراطية. اي خويا انت مثل عمها وجريب عليها، ما تحشينا وياها بلكي توافق عليه. هاي شلون سالفة هاي؟ انا اخو عرنوس. اخويا ايش بالك؟ شو انعقشت؟ شيني ما تقدر تحشي وياها؟ لا اخويا صديق شذيب، اقدر، ليش ما اقدر؟ هلا ومية هلا، هلا بالعروس الحلوة مالتنا. هلا عمو رشق. شنو اشو عروس؟ لازم سمعت بالخطابة اللي جولي. اي بويا سمعت وفرحت لك كلش من كل قلبي. على شنو فرحت لي؟ بس لا على الخطابة. اي بويا شاعري افرح لك لعد. لا عمو رشق لا تفرح، هيك خطابة ما اريد يعني. ليش بويا شنو السالفة؟ شمالهم الخطابة؟ خوش ناس جاويد. وعاد ايش عندي؟ فصل حتى ادور عجاويد؟ انا اريد واحد برستيج. شاش مالش غيدر مو برستيج؟ لا ترى هذا الولد كلش برستيج، بس هو ما يبين عليه. طبعا ما مبين عليه، بعدين هو شكله فلاحي كلش، ابد مو high life. والله ما ادري شو تقولين انت، بس الولد كلش زين، لا تطيري من ديك. ما يطير، يجوني الف احسن منه. بويا سندس انت مثل بنتي، راح احشي وياش حشي يعني كلش حساس، لا تزعلي مني. لا okay عمي احكي براحتك. شو وقت يجوش الالف بعد؟ مو راح تصيرين بقد الحجية؟ انت شايفة روحش بالمراية؟ الا شوية. من تشوت؟ مو مسرح عندي، ملعب مال طوبة. آخ آخ يابا، هاي سوالفك شلتاغ، ما نعرفها هاي، فرقاس ما ينجاس. ها اخويا رشق، بشر ابشرك، خوش طقتني طقة، صار لي ساعة طاير بالهواء وهسه يلا طحت. طقتك؟ ليش؟ شي قلت لها على شغيدل؟ بويا البنية غافلة، تريد لها واحد بستيج. هسه ما افتهمنا، تريد لها واحد صغراطي لو بستيج؟ دخت ولي. خويا رشك ما قصرت، رحم الله والديك، والديك الرحمة. يلا بويا في مالله، في مالله بعد خيك. هاولك ارتاحيت، حشا وياها رشق وطقته. مو اقول لك البنية ما تريدك، ما تريدك. بس انا اريد انها، اريد انها. سندس شني هاي؟ استاذ جاسم، الدراكولا، نار، حريق حريق. شنو السالفة؟ غزوان، شكيب، فوزي، جاسم، تعالوا لحقوا. حريق، خبروا الاسعاف، خبروا البلدية. يا الله اخوان، كل من يجيب له سطلة مال مي ويذبها على النار. لا تخاف استاذ جاسم، احنا وياك، عد عيناك. وهذا وقت هالسوالف، دروح شوف لك شي يطفي بيه النار. الحق يا معود. هسه استاذ، هسه اخابر الاطفاء يجون فت ساعتين يطفوه، لا تدير بال. خوش لعد، راح نروح للبيت واجي الساعتين القاه طاف ان شاء الله. تروح يا معود جيب لك فشي يطفي بيه الماي، اقول النار القابه. اخويا جاسم شنو السالفه؟ احترقنا ابو ميس، احترق المسرح، احترق الحلم، احترق كل شيء. على كيفك بويا، شنو السالفه؟ هي نار صغيرونه هسه نطفيها، بس لا ظل واحد جوا. اخوان خو ماكو واحد جوا. لا استاذ، بس سندس جوا، ماكو احد. سندس تلحقوا لها يا معودين. سندس، لا سندس، انا جاي. سندس هاي وين يا معود؟ تعال تعال يا معود، خبر تعال لا تفوت جوا، لا تفوت جوا، النار قوية. سندس سندس، انت وين بعد قلبي؟ سندس ايش غادر؟ ايش غادر؟ انا هنا، ايش غادر؟ تعال. لا تخافين بويا، انا يمش. سندس شني هاي؟ يا الله صدق ذولي جو بسرعة، يا رحمتك يا ربي. اخوان سندس وش غاية الجو؟ تلاحقوا لهم. مبروك سندس، مبروك ايش غايدل. شفتي بابا سندس، الناس مو بالمظاهر. صحيح استاذ، هسه يلا عرفت هذا الشيء من شفت ايش غادل. إيه. راح نشتاق السندس هواي بعد ما تشتغل ويانا. ايه ايش وقت الزواج واخلص من المسرح؟ اخوان شوفوا مرة الفوزي. يلا عزفوا الموسيقى، يلا شغلوا الأضواء، تعالوا عيشوا يانا أجمل الأجواء. يلا خلينا نتمكن، نلبس أحلى الأثياب، ونفرح الناس ويانا بسهرة المساء. ما تقلي احنا جابنا الهاي الردينة، شاشلنا بهالطرقعة الكل مندينة. أحلى شغلة تشوفوها، يلا شعبك خذوها، أحلى شغلة تشوفوها، شغلة مرتبة، شغلة مضبوطة.